وينكم؟ عندي قصة وقعت لي عندها ساعتين ونص. راجل كبير ندورو جاتو جلطة، نسمع في الحس الموتور نقز على الجنب ويسوق يطلع على المادة ال rond-point غادي متاع وين نخدم، وينيك ال poteau متاع ال feu rouge، ينيك يطيحوا على كهرباء ندهت على fourgonnette هكا، ندهت وبركات من غادي، حماية الدنيا واكلة بعضها، فهمت؟ هنا غادي بالضبط وين الحادث، هاوش نوريكم، فهمت؟ وين غادي تقلع، غادي نطفوها الدنيا، فهمت؟ الدخان طلع خلطت وراه، نحسب واحد حب يقتل زبي. اوه انا بعثت لكم فيديو صغيرة بشرو كهر. العباد تخزر هكاك والدخان طالع، قلت السبي تقنبلش عليه الراجل مسكين. ندخل في وسط السيارة ما غير ما نشهر، ما نحبش نعمل فيها بطال، ونحل السبته ونخرجوا بالكريبه صغيرة هي، نخرجوا على المادة، وقالوا لي زيد بعد، وقلت له زيد بعد وزبو رمك يوزن 200 كيلو، اجي هز مع الزبي، قالوا زيد بعد، عمل لي تسينو غنبيسين بعد على الكهرباء للطرشة، قلت له صرمكم طرشقين عندنا المناظر نتاع الزب، الحماية جات البوليسية، البوليسية قال شكون خرج واحد من الكهرباء، شكون خرجه؟ قالوا الراجل هو هذا اللي خرج، عمل لي هيك بطاقة تعريف، عاوز عايز ليش بيك تعيط على الزبي؟ ما فهمش خايس. قلت ناين انا مش فاهم، عملت انا الشيخ صورته هكا، عندك نمرة التليفون؟ قلت لها مش في مخي، نعطيك ال fixe. هنا عندنا المناظر نتاع الزبي، فهمت؟ جات الطبيبة اللي نتاع الواحد قالت لي كي خرجته دايخ هو، قلت لها عمل بدا يرعش، قالت لي فهمت ولا؟ قلت لها انا حسابه شي يموت في يديا. قالت لي الوحيدة، قالت لي hast du gut gemacht danke schön، قالت لي عملت حاجة باهيه يعطيك الصحة. الخدامة الكل لو واحد غسر الزبي في عوض يقول لي، قلت لها برا حل الكاميرات تشوف كيفاش انا نكت روحي على الجنب، فهمت؟ لو واحد قال لي ما نعرف كيفاش يقولوها بالالمان، هيا سترك ربي ولا جابولي، لا واحد جاب لي لا حزب لطيف لا زب، الكل مدين وجوههم كيفاش ما نكتش دقدقة زبي الكريم، فهمت؟ انا نحمد ربي اللي ما جاتش مراة، خاطر ياسر يدزوا كرارسك الصغار وكلاجئين ديما زوز فوق الكروسه، واحد فوق ظهرها واحد شدته من يديها، معناتها ستر ربي. هذا ناعس على جاتو جلطة على ال volant ونازل ندورو في ال deuxième غوباف، فهمت؟ ستر ربي. شقال اللي يخدم معايا معناتها عارفي، قال لي نطرد صبك الملح الكلش يذوب هذاك وعاود زيد عاود ملح. قلت له نكمل سويعتين نخمم نمشي نيك طبيب نيك جمعتين حتى اللي يتعدى، خمم يفيد فيهم كان هكا انا هكا كعبتين بيرة، فهمتي؟ حسيلو نفس الصدمة كيما فريق قومي تونسي. هاي ربيع لاباس عليه، ربيع لاباس عليه، ربيع تاخرالو فيه.